تاع الريزلتا والانجاجمون كانوا فما شويه اعتراضات قاموا يحبوا الفوت. انا قبل ما شفت الدين الكل تهزت على الفيزيرمون بس اكثر من مانيش نحكي على الفوت من الجمعيه نتاع نمرو 20 حتى نمرو 30 حتى لو مشاو الفوت تو مشاو الفوت من الواحد حتى ل 20 هذوك من جمعيه كونسرني بالفوت الاخرين هذوك ماهمش كونسرني بالفوت. شكون اللي يشوف من واحد حتى ل 20 اللي يحب فيزيرمون واحده يهز صوره واحده اللي يحب ريزلتا بركه يهز واللي يحب انجاجمون بركه يهز. نبداو بالفيزيرمون بين هذا وهذا شكون موافق؟ لا شوف سي بشير سي بشير صح شوف حل سؤال احنا عملنا تو الكريتير على النتائج الرياضيه للموسم الفارق 2011 2012 وخلينا عدد المشاركين في الادوار النهائيه تاع العام الفارق والمشاركات تاع سنان تاع التصفيات. تحبوا الكريتير يمشيوا على دروب المساحه موجودين هنا تحبوا الكريتير يمشيوا على مشاركه تاع عمناوي وسنان ما غير ريزولتا ولا تحبوا ريزولتا واحد ولا تحبوا ريزولتا ومشاركه مع بعض؟ مفهوم؟ شكون يحب ريزولتا ومشاركه مع بعض؟ نحن شوف اللي عنده جمعيه واحده يسبق يا اخواتي فضلا مثلا شابه هاي عندنا هم 20 جمعيه شابه ليتوار اثنين شد عندهم شكون سجود ثلاث دار اربعه ساحه حموده لا مجربات خمسه لا في الجامع سته سبعه فما فوق 15 معناتها باش نمشيو على الفيزيرمون تاع الوحده بس كل واحد يلي هذا تو باش نحط لكم باقي نحط المونطون ساعه تفضل لا شوف اجاوب لك تو احنا هي رابطه اسلام فيها حتى فيها دو كومبيتيسيون كيف فارق بعد عملنا خاطر فما جمعيات اللي زاد تقول لك انا عملاوي ما عنديش امكانيات وما عنديش وسني عندي ترجم هذا حطينا المشاكل كلها في مقالب بعض وفي نقصيه حتى حد باهي سمعتني بالنسبه جبنا الزونتونار تاع ليكيب ناسيونال قبل ما ندخل باش نحطوا بعض الناس بعد نفرش تروح وتزرب كان فما شكون عنده سؤال المدربين تاع الفريق القومي سي سليم سي بشير سي انيس سي سلاح وين راهو كان تفضل سي محمد يا جماعه اسمعوا بعض الفريق القومي هو فريق تونس كامل الجمعيه كل العربيين ولهذا يمكن نسمع نشوف انه مش معقول الفريق القومي ما واحده المفروض لا يستقبل التعب هي اللي تم معلش معلش جلس لا ما فهمتش علاش لا معناتها الفريق ما طلعش الرئيس المتشكل إدارة فنية ولا البطنية؟ ولا إدارة فنية؟ سي بشير سي بشير تحب تجاوب أنت ولا نجاوبوا واحنا؟ تفضل سي بشير اللي يخشى كل ساعة سي بشير تفضل سي بشير شكون عندكم أستاذ بعد جاوبوا كل واحد في حاجة تفضل سي حمود ها؟ باهي سي حمود هذه المشكلة اللي كنت بس كلنا تفضل سي حمود في الموضوع هذا موضوع تاع الفريق الوطني الموضوع هذا ومن بعد عندي ملاحظات وقلت بعد تعطينا الترجيل باش نتحدثوا على بعد بالنسبه للمدرب الفني الوطني ماذا فينا يكون نت علاش؟ خاطر المدرب الوطني قاعد في نظري انا قاعد يتدخل في حاجات اللي ما تهمه انه مصلحه الجوار وكهو ما يخممش في مصلحه الجمعيه ناهيك انه في عده مقابلات عطيهم الجوار بتاعنا يكون في وزن معين صحيح بعد يجي باش يلعب نلقاوه في وزن اخر علاش بقول كذا ما يهمنيش صحيح الكلمه دي اتقالت عده مرات ماذا بينا ما نتعلموش كيما هكا 3 سنين ماذا بينا البروجرام تاعو السيد معنا الوطنيه الناسيونال تعرفنا به وماذا بيه هذاك على جبته هذاك على جبته يعني شو يعطيو البروجرام تاعهم وشنو عنده هذا الشغل الافريقي اذا بينا فما تواصل صحيح تواصل عمل بين معناها المدرب
بتاع النادي والمدرب الوطني باش يكون حتى كي يروح الجوار معناها نجموا نواصلوا العمل نتاعنا كما هو مش يحدوا او حدوا سنين او فما خطه وطنيه اللي نتعاملوا بها. ثلاثه. اخر سؤال فما التسلسل تاع لا شويه برشا نسعود ثلاثه سؤال. بينا زاد كيف لونترونور ناسيونال ما عادش يهز التليفون ويكلم الجوار مباشر. تعدى على الجمعيه. تعدى على الجمعيه؟ لا كيفاش تعدى على الجمعيه؟ على الاقل اذا كانوا بالجمعيه ونقولوا لونترونور ساعات ديريكت يكلموا طول. علاش يا سي اسكندر؟ خاطر فما حاجات اللي معناها الجوار كي يكلموا لونترونور او يعطيه معلومه معينه فهمني معناها راهو معناها الجوار باش يجيك بعقليه اخرى او بمنطق اخر. يجيك يفيش يجيك يهيب يجيك يعمل حاجه يعمل رياكسيون مش باهيه حاجه اخرى وانه حتى في هاللعبات هذيا لونترونور ولا عنده تدخل لونترونور ناسيونال ولا يقول له فهمتي تشارك ما تشاركش يقول ويلزم تشارك ويلزم فهمتي معناها تلعب ويلزم ترى شنو ويلزم ترى شنو. إذا كان في نطاق المعقول في نطاق معناها انه يساعدوا باش معناها الامور الايجابيه نمشي معاه. اذا كان فما عنده خلفيه اخرى من هنا ولا من هنا راه مش باهي. معناها يمشي احنا ستاف نتاعنا شوف احنا ستاف نتاعنا راهو ما نشوفش حتى واحد عنده ما عندوش نزاهه باش يعيط واحد اي كونترولور نشوف راهو كي يمشي نهار الجور يمشي متفريق راهو يحب يهز بدايات. راهو اذا كان يعرف السيد هذاك باش يهز البدايه راهو تصور راهو البطايع على الاخر باش يوصل ما نصورش عنده بين زايد بين هذا ولا هذا. هذا اهم حاجه ما عندوش خلفيه في مخ حتى مدرب نصور كل مدرب راهو باش يمشي يحب يربح في الاخر. كان يعرف المدرب هذاك راه ولد سي حموده باش يوصلوا راهو مش عارف كيف ولدك انت. مش ما يقصدش لا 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 اظن ما فهمتنيش مش زين كذا قال فهموك بزبط تو جابوكم جابوني ما تفضل سي سفيان ما يوصلناش القدره كيف نقوم نسوس على الجهات فما جهات اللي معناها ماهيش معناها لي زونترونور ناسيونال معناها منسينها او نلقى الاوتيل في البلاصه الفلانيه ونلقى فهمتي معناها الصاله الفلانيه فما حاجات نمشيو عليها ديك الكلام ومدربين الناس الكل تقعد على الطاوله كما كنا قبل في الستاف تكنيك يقعد ستاف تكنيك موسع الناس تقعد تتحدث معقول سفيان البطولة المغربية مش تصير طبخة الكعبية هذه عندها نصوص اللي انت البطولة المغربية ما فهمتكش؟ هاي كعبية دول هاي فهمتك هاي بس سليم العقل تخبى معي شو اسمه؟ اسمه محمد امين زيدوني حتى في البريسيليكسيون عمل ريزلتا باهيه بعد ما كمل بتاعه فما حدش حاجه اخرى تتربص اللي صار في ساكس يقصدني مش مع الشكل في بالك ولا صار ثم تجارب ثم لاعبين تمت بها ندخل بطريقه غريبه جدا. المتربص الوطني الاصابع. المتربص الوطني الاصابع بسفاكس. بطريقه منين؟ من عند شكون؟ من عند شكون؟ عند مدرب؟ مش عارف المدرب ولا الاداره الإدارة الفني معها صار تجاوزات من بعض اللاعبين كانت معها العقوبه غير انسانيه فهمت دورات رجاله وكذا معقول سيصل تفضل. السؤال مش المدربين الوطنيين، سؤال للسيد المدير الفني. بالنسبه للكيب ناسيونال هذه اللي بديتوا تحضروا فيها كاين كريتير معناتها لي زونترينور توا شفنا ستاجات 3 زونترينور يشدوا ستاج الاولاني بعد يبدلوا 3 زونترينور اخرين وبعد في الستاج اللي بعد تجيبوا 3 اخرين. اسكو هذه نافعه ولا لا؟ حاجه الاولى. والحاجه الثانيه سو كيف كريتير خاصه سو كيف كريتير تختاروا هكاك جوست سؤال. شكون مازال؟ تفضل. ثاني شغل صحيح هاي كلمتك معقول شكون مازال يحب في الموضوع هذا يدخل. نبداو بسؤال محمد.
الأولاني بتاع الجهاد. شكون سي بشير جربوتي كنت حبيت تشوف تفضل. بعد كل مدرب بيطلع كان عندي يشوف حاجة هذه حاجة كده حاجة باهية مش كل الناس كل ناقش مع المدربين أول مرة باش نناقشوا باش ما نقعدش ديما الإدارة الفنية هي الفيزي والمدربين معاه تخلي المدربين ياخذوا مسؤولياتهم في أي حالة تصير شغل. جاوب سي حمود ساعة قبل خاطر باش نعرفوا l'acheminement نتاع l'équipe nationale senior. Ce que vous avez demandé concernant la consultation des athlètes, je ne suis pas concerné parce que actuellement Chari, officiellement en tant qu'entraîneur national senior garçon, les 5 catégories. D'accord? ونعرفش انت طلبت برشا حاجات كيفاش انا نوجه جوالات وما نوجهش. انا ما خلطت على حتى شيء باش نوجه. حاليا اول كومبيتيسيون باش نعملها هي فينال سينيور. وقت خديت ليكيب ناسيونال il y avait pratiquement 5 à 6 personnes. والتوجه كان واضح مع الجامعه c'est l'élargissement de l'équipe nationale. Il faut multiplier le nombre, خاطر le nombre est très réduit. On ne trouve pas de sparring partner باش نجموا نخدموا. Même il a été question, ce ne sont pas des gens confirmés, malgré qu'ils sont confirmés vis-à-vis du ministère du tutelle, disons, ils ne sont pas confirmés, nous avons une chance, la liste est toujours ouverte, il ما فماش حتى حد confirmé في الميزان. اللي هو confirmé, لازم يقعد confirmé jusqu'à la fin de saison. والإيكيب ناسيونال ديما تقعد الدور. فماش واحد ميزان هو باش يقعد عام كامل ويقعد في يتمتع بالديزافونتاج دو فيديراسيون طول النوم دو سا في. داكور؟ وما نعرفش انا انت طرحت اسئله انا مانيش معناها ما يدخلوش في مشمولاتي باش نجم نجاوب. بشير انا مخصوص لا معناها اسئلتك راهو موجهه من حقك باش تسال. اما انا لي زونتر ناسيونال عندي انا فسرت لك وجهه النظر نتاعي انا بالنسبه للفتره اللي انا خذيت فيها فريق القوم. فهمت؟ معناها ما نجمش نكون انا كونسيرني بحاجه من نوع هذا. فهمتني؟ بالنسبه للتوجهات نتاع الجوالات ولا فين يحب يمشي ولا فين يحب يلعب ولا في الميزان ياخذ. انا وقت اللي خذيت ناس معينين موجودين كونفيرمي او سان دو سونتر موجودين وils ont été recrutés dans des catégories bien déterminées. Ce qui fait qu'il ne peut pas aller dans une autre catégorie. إذا مشي catégorie أخرى, il sera sujet de présélection. Les critères de présélection معروفين. عندك بطولة تونس. Plus, si on juge utile pour certaines catégories à ce qu'on fasse des présélections, on passe à des présélections systématiques. Je pense que je suis واضح في الأمور هذه. بالنسبة لسي محمد هنا انت ما نعرفش انا خاطر ما نجمش نتكلم باسم توت لي كاتيجوري داج دو ليكيب ناسيونال. فما خاطر ليكيب ناسيونال كاديت وجونيور وسينيور كارسون وفي. انا اللي يشملني الامر هو سي لا كاتيجوري سينيور كارسون. انا في 3 ستاج. في لي 3 ستاج منهم 2 ستاجات في سوسه. وستاج في تونس. حضور l'équipe iranienne et algérienne et libyenne. C'est un stage en commun qui a été programmé à la dernière minute par Yanis, il était en contact avec les Iraniens qui nous a permis d'avoir les Iraniens. Siskandar de son côté, il a convoqué les Algériens où les Libyens étaient sur place. Alors là, on a essayé pratiquement de convoquer le maximum d'athlètes tunisiens de tous les clubs, sans exception. Suivant un listing, les championnats de Tunisie, un néon, ou même je suis allé voir chercher les juniors, un tournoi à Sousa, il y a quelques critères où les NES fonctionnels, pratiquement, les NES ne sont pas fonctionnels. Les NES fonctionnels, même j'ai contacté Taxi Hamouda, ou Sideni, ou beaucoup d'entraîneurs que j'ai pris contact, je n'ai pas donné les éléments pour passer un bon stage. J'ai fait appel à 72 athlètes. Minimum 28 athlètes internes. جاونا 12. باش تاخذوا فكره ما نحكيوش على الناس الموجودين في تونس. إذا des athlètes qui ont été convoqués معناها en régime externe ما جاوش الكل.
beaucoup de clubs ما بعثوش الجوالات نتاعهم. On se pose la question. أنا كان قال تبقوا القانون نحن داخل الجامعة تلقاو كل إنسان يتغير على التمارين. معناها pour n'importe quelle convocation au sein de l'équipe nationale sera sanctionné pour la prochaine compétition. لا ما تنجمش تجاوب على خاطر طلبناكم باش كل واحد يسأل سؤاله ومن بعد ما نجاوبكم على الأسئلة اللي هذا واحد. فهمت؟ D'accord, vous pouvez à la moindre des choses. Les absents ont toujours tort. La moindre des choses, انت en tant que club طبعا تقول معناها بكل احترام باسم رئيس الجامعه راهو احنا نعتذروا ما نجموش جوالاتنا تنجم تلتحق بالفريق القومي على خاطر عنده مشكله سمان بلوكي ولا غير ما فيها باس. انا عندي جماعه ندوات. لا معناها هاني فسرتك انا. وانا سمعت كان بعد على خاطر ما ماهوش مشكل. لا الى ميم حتى des athlètes qui ont pris part au stage وقعدوا جمعه ومشاو. فهمتني؟ كي لو دوتر زاد كي لو با بو سوبورتي لا شارج دو ستاج. المشاكل عده ماهوش مشكل هذا. انا حبيت جو في ابيل ا تو الموند. بالك بالكيب ناسيونال محلول راهو الناس الكل. ماهوش يعرض الواحد ولا الاثنين. باش ما يقولوش علاش ولدي علاش ولا كيفاش. ما نجمش. والناس الكل ils ont été pratiquement touchés. Ils ont été convoqués. d'une façon officielle وباش يتمتعوا بنفس الامتيازات كبقية الفريق ما جاوش. Alors ce n'est pas de ma faute. Revenons au cas des 2 stages que j'ai fait à Sousse. احنا وقت اللي خديت l'équipe, il a été question de procéder à une préparation physique générale. On avait besoin d'un point là où on trouve notre compte. عندنا un problème d'argent وقتها في البيريود هذيك au niveau des réserves de la fédération ما فماش فلوس. باش نجموا نعملوا ستاجات غير برا لا ستاجات موسعين. وقت اللي مشينا اخترنا سوسة c'était sur recommandation de la fédération au départ. علاش؟ على خاطر وقتها انا اتصلت بصفاقس وسيداني حاضر هنا il peut le confirmer وطلبت s'il y a possibilité de trouver على الاقل une quinzaine une vingtaine d'athlètes. قال لي ما نجموش نوفروهم des athlètes actuellement qui fonctionnent qui sont en activité في سوسة في صفاقس راهو اعمارهم صغار. عندي un seul élément ou deux هذاك اللي فهم. هذا بالنسبه لكاد سفاكس باسكو يساجي دو كاد سفاكس. بالنسبه للاخوان الاخرين في تونس نعرفوا واقع احنا في الوضعيه هذيك سي ديفيسيل دو فونكسيوني في بلايص اللي ما نجموش نلقاو مريحيه الجوارات ولا فيهم مخاطر على الجوارات. ما فماش بلايص اخرين في تونس. داكوردو. بالنسبه للستاج سوسه جو دي جو كونفيرم سو سون دي ستاج ما نجم نقول عليهم حتى شيء سورتو لي بلان. كان سور لو بلان بيكوني ما يتكلفوش برشا الجامعه. كان سور لو بلان براتيكمون جيستيونير سور بلاس قلت لي انت تلقى اوتيل بعدها فلوسه سال دو مسكولاسيون 3 سال 3 تيران بلوس سونا وبيسين ونسان عطيك بوس باش يهزك جوالاتك للصاله ويرجع. Je ne dirais pas non pour un prix dérisoire de 31,500 par tête de pipe. Sans en compter, يعني جاينا مش نشكروا سي سور هذاك مش نشكروا على خاطر مش نشكروا سي لو ميريت وشكرناه احنا سور بلاس ولقينا صار على ديسبوزيسيون 24 sur 24. داكوردو. هذاك علاش مشينا احنا لسوسه. حاجه. اثنين on a fait la même expérience pour سوسه. Mais فما حاجه peut-être bien اللي ما مشاتش معنا في سوسه شنو هي؟ on a eu l'accord de certains clubs qui allaient participer au stage. On est parti avec 24 athlètes. Et dans l'espoir d'en arriver à 50. Sauf que certains athlètes, certains clubs n'ont pas pris part à l'âge, on s'est posé la question. Le club Mouknil il a eu l'accord de la Ligue de Sousse باش يخلصوا له الفري ترونسبور نتاعو وجوراته يجيبوا ما جاوش. فما دون لي 21 كلوب كان كل كلوب يبعث جوار راهو فوزوري 21 بيرسون ما جا حتى حد. En dehors de l'équipe de l'Étoile, que je remercie, elle a mis à notre disposition tous les moyens pour réussir notre stage. Au Saïd Aoulane, c'est Nasreddin, il a fait de son mieux
ناكلوا بالكدا نترينيو بالكدا دي كونديسيون سو ريوني باش الجوالات يريكوبير ميو هكاك يسونو با تريبيوتير دو ديبلاسمون ولا يمشي يترينا في بلاصه ويرجع ويمشي الكل في الترونسبور ويمشي الكل في هاوجا وهذا ما جا tout est sur place. On a fait 3 séances par jour d'entraînement. On m'a calmé parce qu'on était sur place, la possibilité de récupération qu'elle est. هذاك علاش on a choisi le lieu تاع سوسة بالنسبة للانترينمون تاعنا. قدموا شوية. بشير جاوبوا ماذا بينا والله هذا البروجرام تاعك بشير هذا شو تعطيك فكرة شوية. بالنسبة للبروجرام تاع ليكيب سينيور ça concerne pratiquement البنات والأولاد. Bon, je vais me permettre de parler des garçons. On a 4 échéances. Non? Quel stage? Les stages de préparation, on est déjà passé par les stages de préparation. On est en préparation. On a fait 3 stages de préparation. On fait Tunis. Allez, on a choisi Tunis parce que je pense qu'il faut faire un travail de base avant de passer à une vitesse supérieure. On est passé à une deuxième vitesse dans le sens qu'on a fait un stage en commun avec les Algériens. On a passé 12 jours avec l'équipe nationale algérienne, là où il y avait en moyenne de 70 à 80 athlètes sur tapis. On a fait 13 séances au total dans les 12 jours qu'on a passé à Fidzel. Les autres séances à mener à Mohamed. Les possibilités des entraînements avec les conditions aussi bien sont meilleures qu'ici. بالنسبة لنا احنا إذا كان يصير مشكلاسيون صنع الاسبوزيسيون كالعادة تلقى دي سبارينغ كما تحب انت حاجة باهية زادة في الجزيرية أنا في معناها أنا mis en place dès le départ معناها un programme basé pratiquement sur les randonnées. C'est tout ce qu'on a fait avec les Algériens. فهمت؟ هذا ستاج اللي معناها عملناه تاع 12 يوم كان تري بينيفيك بور لي اتليت نتاعنا هنا. بالنسبه للستاج الجزائر كما قلنا il a été bénéfique sur tous les plans. الولاد تحسنوا برشا malgré qu'il y a eu un petit différent معناها هذاك باش نحكيو فيه je vais le dire devant tout le monde. Pour le restant de la préparation on va pratiquement attaquer dans un mois un tournoi très important, un tournoi de Munich. Tout de suite après, on enchaîne avec un stage avec les Iraniens à Iran, avec la collaboration des Algériens, il va y avoir des Arméniens et des Turcs. C'est un grand stage avec là où on va faire 15 jours de stage. Tout de suite après, on enchaîne les championnats d'Afrique dans Mozambique, un tournoi en Turquie et stage, un tournoi et stage de 3 jours. On va aller au Tunis et on fera un petit stage d'affûtage avant les championnats d'Afrique. C'est pratiquement préparation interne. Et celui qui veut pratiquement avoir une idée sur la liste, actuellement il n'y a pas de liste. Mais ceux qui sont concernés, أنا طلب بتاعي أنا pour tout le monde باش الناس الكل اللي participent يجيو ويشجعوا ويدزوا معنا فهمتني. C'est vrai, il y a plusieurs niveaux au niveau de l'équipe nationale. C'est normal parce qu'il y a des gens qui se permettent de faire 2 séances par jour. Il y en a d'autres qui font 3 séances par semaine. C'est normal qu'il y ait une petite différence. عندي question. علاش نقول لكم سي جراف على خاطر توا الناس الكل ولات تحب تتعاطى المناشطات كي نمنع ريان حاجه الاولانيه. انا ما نجبهم حاجه ثانيه نجيب معناها حاجه ثانيه حاجه ثالثه. هذا يبنير براتيكمون لي جون نتاعنا صغار نتاعنا صغار براتيكمون الناشئين هذوما اللي طالعين معناها اذا باش يملوا بالامور هذيا سي تري جراف. ويفا يبغى لا كونترول انتي دوباج تعرفش عليه وقتاش نهار يهبط عليك يقول لك اوب il faut pas s'en venir fin. انا بالنسبه لي انا جي في ميم سيني لا ماجوريتي دو ميز اتليت لا انا مسؤول عليهم وعلمتهم اوفيسيلمون كل انسان يتعاطى المناشطات اي نوع من المناشطات يتحمل مسؤوليته sans avis de médecin de l'équipe nationale ou médecin معناها réservé à l'équipe nationale ولا du centre médico-sportif ولا du kiné bien sûr après avis de médecin dans les sorties à l'étranger خاطر généralement il n'y a pas de médecin يتحمل مسؤوليته اي انسان ويتم اعلان الجامعه في الابداع.
هذا ما عندي معقوله وبارك الله فيك.